غير تينغميس نتمازيرت نخ نزري سكويني فوس تقات مرات الزاق غمس تمناضين اللي غيوك بهرات رخات فوكت غمس نتيزينون بجوني غدا الصيف إذ مزاد الحمان راك باهراس بيداد نموسوت ميدنا غمس نسكياد غيلاد اللي غدا غنرزم لابيسينا يا لابيسين اللي غينس قدان غيلاد ما يد إيغا يتغاوسل ياك السوس من ميدنا الزاق أكاكيس جوجون اغتيزياد الحمى. حسين مزال مصطفى نشاد. تيسوا كنت غرمت أن أسا هكذا تكنت السنة دا نبدو اختلات رغية توينة تيسواك خوان تا غي مزداغ في اللي غيلك موطوم نترغي تيسكفال التوينين إليو صميدا الشرقي تدرت غرمت ارتبيدادا غوازالة يشكيدو نورز من لابيسين نتغرمت تيزيما دي السنة إساستواتنا أديكيانو دغارة اللي غتزوجوني مزداغ سلو نكت الزنين الزنين. اليوم كنتواجدوا بالمسبح البلدي باقليم أسزاك حاضره الاقليم لقضاء معظم اوقات الفراغ ديالنا بالمسبح البلدي نظرا لعدم توفر اماكن ومساحات خضراء بالاقليم، وتزامنا مع درجه الحرارة الصعبة اللي كتعرفها مجموعة من الاقاليم وجهات المملكة. كيكون من المفروض علينا اننا نلتجئوا للمتنفس الوحيد بالاقليم الا وهو المسبح البلدي بأسا. كما كتعرفوا معنا وكما كتلاحظوا الشوارع خالية، المقاهي خالية، مجموعة من الاماكن العمومية خالية. كنبغي نشكر ادارة المسبح اللي فتحت لنا هذا المتنفس الوحيد اللي كاين في اسا، اللي كاين في اسا بوحدو، ولان الحرارة مرتفعة في اسا الزك، داكشي علاش كنبغيو نجيو نفوجوا ونمرحوا ونلعبوا ونعوموا مع الاصدقاء ديالنا. لابيسين نتغرمت إيجاينو دغار اللي تسنين نشق ناحية غوازالة نوسع يوريدي قد غار نورارنا دي السيافتنا فولكينين دارت الزنين سكرسلنا فاد الزوزونا داتنسنا سنفونا غودا ديرغانا نوازالة غدو تضافة نيدرسنا اللي يفانا النورزمان لابيسين ندا اختيزيا نيت اللي غير غالحالة إيجاوادي سوغرن. هادو رحلة هاد لابيسين ديال اساس الزاك، لانه كما كتعرفوا كاينه الحرارة كتواجد 48 الكثر بين اسا والزاك، وحلو لنا وكنشكروهم بزاف اللي حلو هاد لابيسين هذا. حنا جينا من المنزل ديالنا لهاد المسبح لان درجه الحرارة كشي طالعه بزاف. هاد المسبح الوحيد اللي كان في اقليم اسا الزاك. المهم هاد الشيء صراحة زوين. انا جبت لهم الاطفال لابيسين، هذا هو المتنفس الوحيد على حساب المنطقة. تعرف كيف تعرف ان المنطقة حامية وكاين الحموان بزاف، جبناهم يتبردوا يفوجوا. الله يجازي بخير الناس كامل اللي مشرفين على هاد لابيسين. الادارة المسبح البلدي تشتغل الاكثر الازيد من عامين باش انه تفتتح الفضائيات اللي كان الفضاء اللي غنتوفر مجموعة من الخدمات، خصوصا بان داك اللي تسمى السار كيزتيري الحرارة اللي كان مفرطة بزاف. الحمد لله الفضائيات نشتغل الامكانيات اللي دارنا باش تنرزم غدم الاطفال بالدرجة الاولى، العائلات بالدرجة الثانية. نتمنى بانه الخدمات اللي نتقدم الاعمال اللي نسكن الفضائيات كاين المستوى التطلعات الساكنة. أريد الإقليم نأس الزاق غونبدو التويت نترغي اللي غيزري وداد نس 40 نسكلته جينزو دي غارناد ويد سغوسان إمزداغ نأس الزاق سلاوانا كتا الزنين الزنين أو الذكرى ويد مقرنين اللي سولي غمان غونبدو يادا اختغربت.